تاريخ الكلاسيكو بعد الفريدو دي ستيفانو 18 وراؤول بلانكو غونزاليز 15 ورا من بيبي 20 لقب والكرة خطيرة وغونزالو جول جولاسو ديال مدريد ريال مدريد 1-0 غونزالو غوايين لولا ضيعها الثاني ما يرحمش. الغدار ينطلق في قلب الجدار ويضرب في كرة في قلب المرمى لتهز شباك برشلونة بأولى الكرات عن طريق الغونزالو هيغوايين. 1-0 في الدقيقة 11 1-0 وسط ضربة كامل الدفاع. مش معقول دفاعات برشلونة. ماسكيرانو والنوم في العسل. ينطلق الأرجنتيني غونزالو ويفتح بوابة التسجيل. شوف الخطأ القاتل، شوف الخطأ الفادح. المرة هذه يضرب مليح، المرة هذه يحطها صحيح، وملا جرينتا وملا تجرح قوي. الله على الجرينتا، ملا كورة وملا فنيات وانطلاقة المرتدات. نحاها له، شالها له من الحارس يقرب والكورة لرونالدو يسدد الهدف الثاني. الهدف الثاني من المهول، من المرعب، من القناص، من قاتل الحراس كريستيانو رونالدو. جول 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 دي ريال مدريد. الهدف الثاني. وماذا يحدث في دفاعات بلاوغرانا؟ ماذا يحدث في 18 دقيقة؟ أي دفاع؟ عن أي دفاع نتكلم وبأي طريقة نفسر؟ مش ممكن كرة العمق، الكروس لونج، جيرارد بيكي بطيء جدا، ماسكيرانو متأخر جدا، والضربة والسدة والتسديد في مرمى فالديز. الهدف الثاني شوف كيف شالها ونحاها له حتى قدامه. الصاروخ نتاع ماديرا يسجل 8 أهدافه في الكلاسيكو وهدف جديد هو الثالث ليه في السوبر كوبا. الهدف الثاني للمدريد وكريستيانو رونالدو يقول الكبرياء الأبيض يظهر في المواقيت الصعبة عند مواعيد الرجال. هل هي كرة الأمل؟ تمشي كرة عن طريق ميسي هنا في سانتياغو يسدد جول. جولاسو ليو الوحش ميسي، ليو الغول ميسي. لا من 10 ضد 11، لم اعتقد يوما 10 ضد 11. انكرويابل انكريديبل يا ليو، مش ممكن. وين موجود؟ منين خرجت يا ميسي؟ كيف تضرب يا ميسي في يوم تفوق المدريد؟ ميسي يؤكد اننا موجودين بهذه الطريقة، على هذه الشاكلة، بهذا الطريق. حتى في الشبكة، قطع الشبكة، جيبها من الشبكة يا إيكار. بارسا رجعت له الثقة والريال تحسه خايف شوي، خايف بعد هدف ميسي. كرة طويلة مش ممكن والتعادل يضيع في وقت الكلام يا بيدريتو، في وقت الكلام يا ولد رودريغيز. كرة ولا أروع، كرة ولا بالأحلام، على طريقة فيلم اسمه ميدين برشلونة. شوف الكنترول، شوف الباس، اعطيني الباس، عداها منها شبعنا ملايين. الله على الكنترول يا بيدرو ملا كنترول. عاود يجاهوني حتى القدام ويكركس.